السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا في هذا الفيديو إن شاء الله لو سيستème musculaire اللي كيتعتبر parmi les systèmes les plus importants chez l'être humain. Bien sûr, il a جانب le système endocrinien responsable de la libération des hormones dans la circulation sanguine. Il a جانب le système nerveux اللي كيتحكم في toutes les fonctions ديال le corps ديالنا. Il a جانب le système lymphatique اللي كتم فيه يعني des réactions immunologiques que ce soit يعني naturelles ou spécifiques. Durant cette vidéo, on va parler seulement sur deux axes qui sont une introduction générale sur le système musculaire et le deuxième axe c'est une manifestation mécanique de l'activité musculaire pour que la vidéo sera courte. Tout d'abord, une définition simple sur le système musculaire. Donc, le système musculaire est un système biologique composé de l'ensemble des muscles, du corps d'un animal. Les muscles sont fixés aux os par des tendons. Donc, les muscles sont مرتبطين بالعظام بواسطة ماذا؟ بواسطة les tendons اللي هما الأعصاب. Alors, nous avons ici un tableau qui montre clairement les types de muscles. Donc عموما فعندنا ثلاثه ديال الانواع ديال لي مسكل. النوع الاول اللي هما لي مسكل سكوليتيكو ستريي. دونك هادو الرول ديالهم فاسور لي موفمون دو سكوليت اي لا فورم دو كور كي اسوريو كي امنوا يعني الحركات اللي كنديروهم بوندون لا جورني يعني لي زاكتيفيتي هادو فكيخضعوا لواحد الكونترول اللي سومي يعني او كونترول دو سيستيم نيرفو سوماتيك لي فولونتير شي حاجه اللي اراديه اللي كنتحكموا فيها حنايا. الوغ كو بالنسبه للتيب الثاني فلي مسكل ليس فهما الغول ديالهم الكونتراكسيون دي زورغان كرو كوم ليكزامبل ديال البيريستالتيزم. فالبيريستالتيزم هي واحد البروسيسوس واحد السيروره اللي كتتم على مستوى لي سوفاج اللي هو في بارتي بلوتو دو تيب ديجيتيف واللي الهدف ديالها هو اندفاع ديال لي زاليمون فيغ ليستوما يعني كتدفع ولا كتبوسي يعني هادوك لي زاليمون ولا البول اليمونتير باش تمشي ليستوما باش كومسي يوقع لها لا ديجيستيون. دونك هاد لي مسكل ليس فكاينين كذلك في لي فيسو سونغين كاينين في واحد الكوش اللي كتسمى بالكوش اندوتيليال. دونك هاد السيستيم هذا فهو كيتكونترولا باغ ان سيستيم اللي سميتو سيستيم نيرفو اوتونوم. يعني اوتونوم شي حاجه اللي انفولونتير شي حاجه اللي ماشي اراديه يعني ما كنتحكموش فيها حنايا. طيب بالنسبه للتيب الثالث فهو يعني لي مسكل كاردياك. دونك لي مسكل كاردياك فهو الرول ديالهم شنو هو؟ فهو تو سامبلومون كونتراكسيون دي كافيتي كاردياك. شنو هما هاد لي كافيتي كاردياك؟ فهما لي زوريات اي لي فونتريكول. كما كتعرفوا الكور ديالنا فهو كيلعب الدور ديال البومب بالديستريبيسيون ديال لو سان اوكسيجيني ولي نيتريمون واللي كيتكون يعني مربعه ديال لي كافيتي اللي هما دو فونتريكول اي دو زوريات. الوغ بالنسبه للكونترول ديال لي مسكل كاردياك فهو كيخضع يعني لا ميم شوز كيخضع للسيستيم نيرفو اوتونوم دونك لي انفولونتير. الوغ بالنسبه هنا غادي نفرقوا ما بين لو سيستيم نيرفو سوماتيك اللي هو فولونتير و لو سيستيم نيرفو اوتونوم. دونك بالنسبه للو سيستيم نيرفو اوتونوم هو واحد السيستيم اللي انفولونتير واللي نعطيكم اكزامبل ديال لا ديجيستيون. فينومين ديال لا ديجيستيون فينومين ديال لا ديجيستيون فهي كتكونترولا باغ لو سيستيم نيرفو اوتونوم. Alors بالنسبة للسيستم نيرفو سوماتيك فهو عنده علاقة كبيرة علاقة مع لونفيرونمون بحال لا فيزيون. دونك الرؤية نقدروا نتحكموا فيها حنايا. نقدر مثلا نشوف نقدر ما نشوف نغمض عيني هذه يعني شي حاجة اللي فولونتير. Dans cette vidéo, on va s'intéresser seulement sur les muscles squelettiques qui soumis à un contrôle du système nerveux somatique. Donc les muscles squelettiques sont des organes qui accomplissent un travail important. Ils sont à l'origine du mouvement des différentes parties du corps
L'énergie nécessaire à la contraction est fournie à la cellule musculaire par des molécules d'ATP. Au sein des cellules musculaires, il existe donc une conversion de l'énergie chimique de l'ATP en énergie mécanique. Alors, باش نسمبليفي هذا الباراغراف هذا فلي مسكل سكوليتيك العضلات فكيقوموا يعني بواحد الترافاي اللي امبورطون وعن طريق لوتيليزاسيون ديال ماذا عن طريق لوتيليزاسيون ديال جزيئات ديال اي تي بي اللي هما لادينوسين تريفوسفات. الوغ هنايا كتوقع لنا او كور ديال الكونتراكسيون ديال هاد الميسكل هادو فكيوقع لنا ترانسفورماسيون ولا الكونفيرسيون ديال لينيرجي شيميك اللي هي كتكون عاده سو فورم اي تي بي اون انرجي ميكانيك. دونك انطلاقا من هاد لانتروداكسيون اللي درنا نقدروا نستنتجوا هاد دو كيسيون. Donc, quelles sont les structures qui permettent aux muscles striés squelettiques de se contracter? Comment, la deuxième question, c'est comment l'énergie chimique de l'ATP est convertie par le muscle en énergie mécanique. Alors maintenant, on passe au deuxième axe qui est les manifestations mécaniques de l'activité musculaire. Alors هنا غادي نشوفوا البراهين الميكانيكية ديال النشاط العضلي. الوغ هنايا الهدف هو خاصنا يعني نديتيكتيو يعني ان العضله فراه كيوقع لها دو بروسيسوس كونتراكسيون اي لو ريلاشمون يعني التقلص والارتخاء. الوغ afin d'étudier l'activité contractile d'un muscle, on utilise le muscle gastro-synémien d'une grenouille démédulée et décérébrée. Donc on dégage le muscle et le nerf sciatique. On sectionne le tendon inférieur du muscle et on relie par un fil à un système d'enregistrement myographe. On provoque des excitations par des électrodes placées sur le nerf sciatique. Alors شنو درنا هنايا جبنا واحد الكونوي واحد الضفدعه وشنو درنا لها خربنا النخاع خربنا السيرفو ديالها يعني لو سيستيم نيرفو ومن بعد ملي خربناه درنا الايزولمون ديال واحد قطعنا واحد النيرف سياتيك اللي هو العصب الوراكي وعزلناه مع الميسكل غاسترو سينيميا. الوغ من بعد شنو وقع الوغ من بعد درنا لها يعني ليكسيتاسيون بمعنى هيجنا هذاك النيرف سياتيك هيجناه باغ كوا باغ دي زيليكترود. انتما كيما كتشوفوا يعني في الشيما فكاينين دي زيليكترود لي اكسيتاتريس هادو كيبيرميو باش يهيجوا هذاك النيرف سياتيك هذاك العصب الوراكي باش كومسا هذاك العصب الوراكي ملي غادي تهيج فغادي يعطينا واحد السينيال الكتريك واللي العضله غادي تقلص. الوغ كيما كتشوفوا فكاين عندنا في هذا الجهاز هذا فكاين الستيمولاتور اللي كيستيمولي كاين الجينيراتور اللي كيبيرمي يعني الكرياسيون ديال السينيال الكتريك وكما كتشوفوا فهاديك العضله ديال الغرونوي ديال الضفدعه فهي مرتبطه بواحد سيلندر انريجسترور. وهذا السيلندر هذا هو اللي كيبيرمي يديتيكتي واش لو سينيال الكتريك. الوغ كما كتشوفوا فعندنا واحد الميوغرام. الميوغرام هو واحد هو غادي نسميوه يعني كذلك سوكوس ميسكولير اللي هو واحد الرعشه عضليه يعني واحد السينيال اللي طالع بحال هكذا هو. وعندنا من تحت منه يعني لانستون ديال ليكسيتاسيون يعني لانستون يعني الوقيته فين هيجنا هذاك النيرف سياتيك وعندنا تحت منه يعني لو طون. الوغ كما كتشوفوا فمني هيجنا هذاك النيرف سياتيك الميسكل وقع لها الكونتراكسيون ومني وقع لها الكونتراكسيون فعطاتنا واحد الرعشه عضليه. من بعد ما حصلنا على هذيك الميوغرام ولا كنسميوها كذلك بالسوكوس ميسكولير فجينا بغينا نديروا لها لاناليز بغينا هذاك الجراف اللي حصلنا عليه سو فورم ديال التقويصه بحال هكذا فبغينا نديروا له لاناليز. alors lorsqu'on stimule les muscles par une excitation électrique unique l'enregistrement obtenu est appelé secousse musculaire ou الميوغرام اللي هي رعشه عضليه. دونك هاد الميوغرام هادي فهي مكومبوزيه من 3 فاز. دونك البروميير فاز اللي هو كما كتشوفوا ف ا دونك هذاك الفاز ا كنسميوه يعني بالفاز دو لاتونس
وشنو كيكون فيه فهو correspond à la durée entre le moment d'excitation et le moment du début de la réponse. donc هذاك الفاز A فهو الوقيته ولا المده ما بين البدايه ديال الاهاجه والاهاجه اللي درناها بديزيليكترون والبدايه ديال لا ريبونس يعني البدايه ديال لا كونتراكسيون. دونك بالنسبه للفاز بي الفاز اللي طالع فهو واحد الفاز au cours de laquelle la longueur du muscle décroît بمعنى هنا عندنا الفينومين ديال الكونتراكسيون واللي الفينومين ديال الكونتراكسيون فهي كتعرف يعني التقلص ديال العضله يعني الغاكورسيسمون ديال الميسكل. بالنسبه للفاز الثالث اللي هو واحد الفاز اللي كبير و سي donc هذاك الفاز ديال الريلاشمون c'est la phase au cours de laquelle le muscle répond ses dimensions initiales, sa durée est légèrement supérieure à celle de contraction. donc الدوري ديال الريلاشمون فهو طويل مقارنه مع الدوري ديال الكونتراكسيون. donc هذا كنسميوه فاز سي. دونك بالنسبه اللي خاصكم تعرفوا هو ان الرعشه العضليه فهي كتحتوي على 3 فاز: phase de latence والفاز de contraction والفاز ديال الريلاشمون. هنايا عندنا une autre expérience qui montre on enregistre graphiquement les cycles musculaires les homa les myogrammes d'un gastrocinémien de Grenouille, le même muscle, par l'ouverture et la fermeture d'un circuit électrique parcouru par un courant d'intensité croissante et un les SRAM E2 E2 SRAM E3 ainsi de suite jusqu'à E14. donc le cylindre enregistreur est immobilisé pour chaque excitation et pendant la durée de la réponse musculaire correspondante. alors les résultats اللي حصلوا عليهم فهما على هذا الشكل هذا. donc باش نحللوا هذا الجراف هذا فهما les deux premières excitations فهما inefficaces. le seuil d'excitation n'est pas encore atteint. alors هنا في هاد الجوج الاولى اللي في الانتونسيتي 1 والانتونسيتي 2 فهما يعني الشده ديالهم ضعيفه وبالتالي يعني كانت يعني ما وصلناش للسوي ديكسيتاسيون. شنو معنى السوي ديكسيتاسيون؟ هي السوي مينيمال اللي نيسيسير باش ان واحد الفابر ميسكولير ولا واحد السيلول ميسكولير درنا الكونتراكسيون. alors on enregistre une réponse dont l'amplitude augmente يعني à partir troisième excitation اللي هي E3 فهنا بدينا كنحصلوا على واحد الريبونس واللي لومبليتود يعني كيتاوغمونطا لومبليتود ديال هذيك الرعشه. فالرعشه العضليه عندها لومبليتود هذيك لومبليتود فهو كيتاوغمونطا يعني تدريجيا. donc cette augmentation de l'amplitude est consécutive au recrutement d'un nombre croissant de fibres musculaires quand l'intensité atteint une valeur maximale. يعني مني وصلت l'intensité واحد الفالور اللي ماكسيمال هنايا شنو كيوقع؟ l'amplitude du sucus musculaire reste constante car toutes les fibres musculaires se contractent. oui دابا هنايا بدينا كنرفعوا في الشده وكل ما ارتفعنا يعني في الشده كل ما يعني كيرتفع لومبليتود. الوغ ملي وصلنا لواحد يعني الانتونسيتي 10 l'amplitude ما بقاش كيتزاد. هذا دليل على ان toutes les cellules musculaires ولا toutes les fibres يعني ديال هذا الميسكل هذه اللي هي الميسكل غاستروسينيميا فهما وقع لهم الكونتراكسيون. يعني واخا نضلوا نزيدوا في الشده ديال ليكسيتاسيون فالامبليتود غادي ريست كونستان. Alors دائما في اطار يعني المانيفيستاسيون ميكانيك دو لاكتيفيتي ميسكولير يعني البرهانه على ان الميسكل راه كيوقع لها الكونتراكسيون اي الريلاشمون. alors هنايا عندنا la troisième expérience c'est que la stimulation du muscle par deux chocs successifs اللي هما درنا لهم يعني deux excitations ولا واحد جوج ديال الصدمات اللي متابعين à des intervalles de temps variables يعني المدة ما بين هذوك les deux chocs فهما يعني مختلفة permet l'enregistrement des myogrammes les sucus musculaires représentés par les figures ci-dessous. alors بالنسبة نبداو figure A
Alors, le figure A درنا جوج ديال les excitations. La même chose pour le figure B et C. Donc الفرق اللي ما بيناتهم هو لو طون ما بين هادوك لي دو شوك. Alors بالنسبة للفيجور A فما بين l'excitation الأولى والexcitation التالية فهي كاينة 1,2 سكوند. بالنسبة للفيجور B فكاين 0,6 سكوند. وبالنسبة للسي فكاين 0,4 سكوند. الوغ هنايا بدينا كنهبطو في ما بين الرعشة والرعشة، بدينا كنديرو هي مدة قصيرة. الوغ غادي نشوفو شنو وقع بالنسبة للفيجور A. بالنسبة للفيجور A quand les deux simulations sont suffisamment éloignées, on enregistre deux secouesses musculaires isolées et de même amplitude. الوغ هنايا ملي استعملنا 1.2 سكوند ما بين الرعشة والرعشة ما بين الشوك والشوك فحصلنا على واحد دو سيكوس اللي هما واحد جوج ديال الرعاشات اللي متباعدين وعندهم نفس الامبليتود. بالنسبة للفيجور بي شنو كاين quand les deux simulations sont rapprochées et que la deuxième simulation se produit pendant la phase de relâchement. Donc كما كتشوفوا يعني الدوزيام سيمولاسيون درناها في المرحله ديال الغولاشمون ديال هذيك السيكوس الاولى، وبالتالي on observe une fusion incomplète يعني partielle c'est pas يعني complète يعني c'est pas total des deux secouesses musculaires avec une augmentation de l'amplitude de la deuxième secousse. alors كما كتشوفوا في الرعشه الثانيه فهي عندها واحد l'amplitude اللي كبير. بالنسبه لا dernière يعني la dernière figure اللي هو la figure C quand les deux simulations sont très rapprochées et que la deuxième simulation se produit pendant la phase de contraction يعني B pendant la phase de relâchement ou C pendant la phase de contraction ديال السوكوس الاولى. alors on observe une fusion complète يعني هادوك الجوج ديال لي شوك اللي درنا ولا جوج ديال لي زيكسيتاسيون فهما تجمعوا. on observe une fusion complète totale des deux secouesses qui appartiennent comme s'il n'y a que seul secousse d'une amplitude plus grande. غادي نختم هذا الفيديو هذا بهذا الريزومي. دونك لي ميسكل سكيليتيك فهما كيخضعوا للكونترول دو سيستيم نيرفو سوماتيك اللي هو فولونتير. ذكرنا بلي اون سول اكسيتاسيون واحد الاهاجه وحده كتعطينا يعني اون سيكوس ميسكولير اللي هي رعشه عضليه. والرعشه العضليه فهي قسمناها لثلاثه ديال المراحل اللي هما الفاز دو لاتونس phase de contraction et phase de relâchement. هضرنا على دو زيكسيتاسيون واللي فات الصدد فحددنا يعني المده ما بين اكسيتاسيون فدرنا مختلفه. دونك بالنسبه يعني الحاله الاولى اللي هي الحاله A فدرنا يعني حصلنا على دو سيكوس ايزولي لحقاش عطيناهم واحد الوقت كافي يعني وقت اللي كبير ما بين ليكسيتاسيون الاولى والثانيه. بالنسبه للفيغور بي فحصلنا على واحد الفيزيون اللي انكومبليت واللي درنا فيها يعني واحد ليكسيتاسيون ما بين الشوك وشوك درنا 0.6 سكوند. وبالنسبه يعني السي فحصلنا على واحد الفيزيون اللي كومبليت يعني واحد اون سول سيكوس ميسكولير واخا درنا فيها دو زيكسيتاسيون. علاش؟ لحقاش المده ما بين شوك وشوك فهي كانت قصيره. لهذا يعني تحياتي لكم والسلام عليكم ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.